السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم البنات جبت لكم واحد الوصفه زوينه بالنسبه للامهات الجدد او المرضعات. واحد الوصفه كتخلي الحليب عند المرضعات زاد. كيف تعرفوا انه بالنسبه للعيالات اللي عاد كيكونوا عاد ولدوا بزاف منهم كيمشي لهم الحليب اولا كيكون ما كافيش للرضيع، والرضيع ديما كيبقى كيبكي وكيبقى الجوع. هاد الوصفه هادي مجربه من خلال اختي، وهي هادي عطيت لها هاد الوصفه هادي حيت انا كنت سامعاها عند الناس وجربتها والحمد لله عطاتها نتيجه. والحمد لله ديما دابا كديرها يوميا، وديما الحمد لله الحليب عندها وما كيخسرش لولدها. كيف كتعرفوا انه الرضاعه الطبيعيه احسن لينا من الحليب ديال الفرماسيان. كيف ما بغاو يكونوا سواء من المغرب سواء من الخارج، ما كاينش بحال الرضاعه الطبيعيه. كتقوي الحنان من الام والابن ديالها، كتعطيه المناعه وكتعطيه بزاف ديال الحوايج اللي كاين في الحليب ديال الفارماسي. هاد الوصفه هادي البنات اللي غادي نعطيكم اليوم انا متاكده غتشكروني عليها، وجربوها وكتعطيكم النتيجه في ذاك النهار نيت. ينفع غتستعملوها بالنسبه للبنات اللي خاصهم الحليب، ولا اللي كتعرف شي وحده كتربع وما عندهاش مسكينه حليب اولا هذا، تعطيها هاد الوصفه هادي غادي تنفعها وغتجيب لها نتيجه ان شاء الله. الوصفه ديالنا البنات فيها جوج ديال المكونات، انا غنوريها لكم كيفاش دايره وكيفاش غتستعملوها ان شاء الله. هاد الوصفه هذه كيف قلت لكم غتجيب نتيجه من النهار الاول. غادي تلاحظوا انه كاين الحليب بالنسبه للرضيع. الوصفه ديالنا البنات فيها كيف قلت لكم حب الرشاد، ما عرفتش واش كتعرفوه اولا لا. حب الرشاد كيتباع عند العطار، وهو معروف بانه سخون وعنده فوائد كثيره. اول حاجه كيحيد البرد من الصحه، ثاني حاجه انه بالنسبه للناس اللي عندهم السعال الحاد كيستعملوه، اولا عندهم الكحبه ما كتبغيش تحايد كيستعملوه. هذا نقول لكم دقه بطله الكحبه الحاده، السعال الناشف الحاد هذا كنستعملوه ديما باش كيحيد لينا داك السعال. ثانيا الموضوع ديالنا كيف قلت لكم هو زياده الحليب عند المرضعات. كيفاش غتستعملوه؟ غادي ناخذ هذا الكاس ديال الحليب وغادي نديرو مع هاد حب الرشاد قيمه واحد 2 معالق كبار. بعد ما تنقيوه وتغسلوه غديروا معاه واحد 2 معالق كبار مع هذا الكاس هذا، وغادي تخليوه حتى يطيب بحال كطيبوا حليب عادي. تقدروا تزيدوا فيه السكر الا بغيتو، وغتشربوه بالحبيبات ديالو بلا ما تصفيوه. غادي تشربوه مره واحده في النهار بالليل، حيت هو الا ضربكم عليه البرد غير غيزيد لكم البرد، ما غيدير حتى شي مفعول. غادي يزيد الحليب ولكن غيضربكم البرد. من الاحسن تشربوا الام قبل ما تبغي تنعس غتشرب منه كاس، هذا هو اللي غادي دير. وبالنسبه للحاملات ما يشربوش، هي بصراحه كاينين العيالات اللي كتشدهم الكحبه ديال الحماله وغيسمعوا انه مزيان الكحبه غيستعملوها. انا كنقول لكم لا، علاش؟ حيت هو يلا يحفظ يقدر يجيها نزيف واخا تكون في 8 شهور ولا 7 شهور، الا تتولد وتشربوا ديك الساعه ان شاء الله. ولا الا كانت في الاول ديال الحمل ديالها غيدير لها الله يستر اجهاض فوسكوش، من الاحسن ما تشربوش. يستعملوه المرضعات اولا الناس العاديين اللي فيهم السعال الحاد. ايوا البنات هذه هي الوصفه ديالي، نتمنى تعجبكم ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم وعجبتكم الوصفه نتمنى تابوناو في القناه، تشتركوا، تضغطوا على زر الاشتراك، تخليو لي لايك ان شاء الله.